عليك يا ولد يا ولد، هتجيب عيون سيف. ايوه متاخر متاخر متاخر، خطوات جانبيه روح رفع عليك يا ولد. ها ها هتجيب يلا هتجيب رفع عليك تاني يلا محمد روح يا يوسف هتجيب هتجيب يا يوسف هوب اخر اخر تاني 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 روح يلا روح رفع عليك ها ها لسه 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 شغال ها روح يلا هوب واحد يلا لسه ايه تعبت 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 هتجيب الباور باور ها لسه اخر واحده اخر واحده بقوه ها ها فوق